الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والقانتين والقانتات والخاشعين والخاشعات والصادقين والصادقات والمتصدقين والمتصدقات والسابرين والسابرات والسائمين والسائمات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والحافظين فروجهم والحافظات اللهم ألف بين قلوبهم اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وذلل أقدامهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وانصرهم على عدوك وعدوهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت ولا يغفر الذنوب إلا أنت ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا يا ربنا فاغفر لنا يا إلهنا فاغفر لنا يا ربنا فاغفر لنا يا رحمن فاغفر لنا يا رحيم فاغفر لنا يا كريم
فاغفر لنا، يا سميع فاغفر لنا، يا بصير فاغفر لنا، يا عليم بذات الصدور فاغفر لنا وارحمنا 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 وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الظالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت العليم الحكيم، ربنا إنك رؤوف رحيم، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اكفنا من حلالك عن حرامك، واغننا من فضلك عمن سواك. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين، يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء الكذاب وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخاتك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إنا نعوذ بك من وحشة القبر، اللهم إنا نعوذ بك من ظلمة القبر، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الدجال، اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إنا نعوذ بك من المأسم والمغرم، اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والعجز والكسل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس، اللهم إنا نسألك جنة الفردوس،
اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا وقلبا خاشعا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء ولساننا من الكذب وعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل تلاوة القرآن. اللهم تقبل أذكارنا. اللهم تقبل صدقاتنا. اللهم تقبل دعانا. اللهم تقبل دعانا. اللهم تقبل توبتنا. اللهم تقبل توبتنا. اللهم تقبل توبتنا. يا ربنا تقبل توبتنا. اللهم تقبل توبتنا. يا إلهنا تقبل توبتنا وهوبتنا. اللهم لا تقتلنا بعذابك. اللهم لا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. وعافنا قبل ذلك. وعافنا قبل ذلك. وعافنا قبل ذلك. اللهم إنا نعوذ بك من البرق والجذام وسجي الأسكان. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل في قلوبنا نورا. اللهم اجعل في سمعنا نورا. اللهم اجعل في إمامنا نورا. اللهم اجعل في تهدنا نورا. اللهم اجعل في يسارنا نورا. اللهم اجعل في يميننا نورا. اللهم اغفر وارحم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر وارحم إنك أنت الغفور الرحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك.
والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين والنفاق والمنافقين. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرية قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. وألحقنا بالصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على النبي. الله أكبر.